طلبات الثانوية العامة، أهلا بيكم. معكم غير محمد أنور. النهاردة إن شاء الله مكملين مع بعض شرح المواقف ومواقف للصف الثالث الثانوي، هنتدرب عليها النهاردة ونشوف إجابتها إيه بالتفصيل. يلا بينا، استعدوا. دو فراجست نخدم فيرن زيه بروجرام، انت بتسأل عن برنامج في التلفزيون. باس كومت هويتي في هايست دو في است داز فيتر، هتبقى فاز كومت هويتي، ايه البرنامج اللي هيشتغل النهارده. علي فراجت نخدم لبلينجس اكتيفيتي، معناها علي بيسأل عن الانشطه المفضله. فاز است اين هوبي فاز ماخ است دو جيرن فير است داز. تمام، تبقى was ist ein hobby. السؤال اللي بعده، يمند فراجت ناخ دير activity، معناها شخص بيسأل عن النشاط. في الحالة دي هترد عليه وتقول له ايه؟ إيش جهي إن دين كلوب إن كايرو زير شون، تبقى إيش جهي إن دين كلوب. دو فراجست ناخ دير ماينونج، يعني أنت بتسأل عن الرأي. إير إست نت في فيندست دو أحمد في إست داس فيتر، يبقى في فيندست دو أحمد، كيف تجد أنت أحمد. دو فراجست ناخ دين أوفنونج سايتن، تمام، وقت او مواعيد العمل. الاختيارات اللي عندي van ist die praxis geöffnet، معناها متى العياده بيتم بتفتح امتى، ولا wo machen sie urlaub، اين يكون الاجازه، ولا اخت اقول الساعه 8. بس الاجابه الاولى Wann ist die Praxis geöffnet؟ السؤال اللي بعده، Du fragst nach der Uhrzeit، انت بتسأل عن الوقت. Es ist 3 Uhr، hast du am Samstag Zeit، ولا wie viel Uhr ist es؟ ده بس الإجابة أو السؤال الأخير، wie viel Uhr ist es؟ Du fragst nach dem Grund، احنا عارفين Grund يعني ايه؟ سبب. تمام، ich habe keine Zeit، warum kommst du heute nicht، ولا wie viel Grund grad sind es heute، يبقى warum kommst du heute nicht، يعني لماذا انت لم تأتي النهارده او اليوم. du fragst nach dem Wetter، بتسأل عن الطقس. wie spät ist es، ولا wie heißt du، ولا wie ist das Wetter heute، يبقى الإجابة الأخيرة في إيست داز فيتر هويتي. دو فراجست نخدم زوندر عن جيبورت، معناها تسأل عن الأوكازيون. زوندر عن جيبورت، يبقى فاز كوستيت داز، ولا فاز هابن زي إم زوندر عن جيبورت، ولا بيتاشن. بالظبط كده الإجابة هتبقى Was haben Sie im Sonderangebot؟ السؤال اللي بعده، Du fragst nach der Freizeit، بتسأل عن وقت الفراغ. Wo wohnst du، ولا hast du am Samstag Zeit، ولا kommst du mit؟ بالظبط كده hast du am Samstag Zeit. Du fragst nach der Temperatur، درجة الحرارة. Wie viel Grad sind es heute، ولا 20 Grad، ولا wie ist das Wetter، هتبقى تمام wie viel Grad sind es heute. أحمد فراجت nach dem Urlaub زورت، was sagst du، wo wohnst du، ولا wo machen sie Urlaub، ولا Alexandria، تبقى الإجابة Alexandria.